إذا تقدم شخص مجهول لخطبة ابنتك وأردت أن تعرف عن أخلاقه وعن أخباره وأحواله قبل أن تقبل به زوجا لها، فمن ستسأل عنه؟ هل ستذهب إلى شخص لا تثق بكلامه أو معروف بكذبه، أو هل ستصدق قول شخص لم يلتقيه ولم يشاهده ولو مرة واحدة في حياته؟ هل ستذهب إلى شخص مجهول لا تعرف إن كان صادقا أو كاذبا؟ بالتأكيد لن تفعل شيئا من ذلك إن كان بك مسحة من عقل. طيب، ماذا عمن لا يسأل ولا يتحرى أصلا لإعجابه بمظهر هذا المتقدم المجهول واغتراره بملبسه أو سيارته أو ماله؟ لا شك أن غالب الزيجات التي تقوم على مثل ذلك تفشل، فالعقلاء وخاصة مع انتشار الكذب والخداع والغش لا يكتفون بالمظاهر وما يستهويهم في شخص مجهول، بل يتحرون بالسؤال عن هذا الشخص تجنبا للفشل قدر المستطاع في الاختيار الصحيح. ما هذا الكلام؟ أي زواج وأي فشل تتكلم عنه؟ صبرا أعزائي وخلكم معنا. السلام عليكم. أشرنا إلى ما يفعله العقلاء في أمر بسيط لكنه هام جدا، وهو أمر الزواج. فماذا عن أمر الدين الذي هو أعظم وأكبر أهمية من هذا؟ فهو لا يتعلق بأمور الدنيا فقط بل وأمور الآخرة أيضا. لذلك اصطفى الله الرسل من خيار قومهم وأرسل معهم ما يثبت ويؤكد صدقهم وأمانتهم، فلا يأتي الدين ولا يؤخذ أو ينقل إلا عن طريق الصادقين الثقات المعروفين بأمانتهم وصلاحهم. فلا شك أن التحري في أخذ أمر الدين أوجب وأشد ضرورة من أمر كأمر الزواج، وهذا ما فعله المسلمون في نقل دينهم عن نبيهم منذ القرون الأولى للإسلام، وخاصة مع وجود محاولات لهدم هذا الدين من داخله بتحريفه وتغيير مفاهيمه ووضع الروايات على النبي عليه الصلاة والسلام كما فعل مع الأديان السابقة عن طريق محاولات نشر الأكاذيب وبث الخرافات. فوضع المسلمون الأوائل منذ اللحظة الأولى لتدوين الأخبار والأحاديث النبوية الضوابط الصارمة الدقيقة لقبول أي رواية عن النبي عليه الصلاة والسلام، فكانوا لا يأخذون خبرا إلا بشروط محكمة. هذه الشروط تحتاج منا ابتداء إلى وقفة بسيطة مختصرة نتعرف فيها على بعض جوانب هذه الجهود العظيمة التي قام بها المسلمون لصيانة دينهم. شروط قبول الخبر عن النبي عليه الصلاة والسلام عند المسلمين تتلخص في التالي: أن يكون ناقل الخبر عدل ضابط عن مثله بسند متصل من غير شذوذ ولا علة. 5 شروط: عدالة، ضبط، اتصال السند، عدم وجود شذوذ، عدم وجود علة. أما شرط العدالة فمعناه أن يكون كل راو للرواية ومن ينقل عنه مسلما عاقلا بالغا صادقا ثقة في دينه، أي غير ملتبس بفسق ولا كذب وغير مخروم المروءة. وبهذا الشرط لا يمكن تصحيح الروايات التي تدخل تحت الأنواع التالية: رواية المجهول الذي لا يعرف عنه شيء، وكذلك رواية غير المسلم فلا يؤمن أن يدس على الإسلام ما ليس منه، رواية من عنده خلط أو اضطراب في عقله أو ذاكرته، رواية الكذاب والفاسق والمدلس، وكذلك من ينقل عن الكذابين والوضاعين الأخبار المنكرة، لأن ناقل الكذب هو أحد الكاذبين، وكذلك رواية من يأتي بخوارم المروءة وبما لا يليق بمقامه. أما الشرط الثاني وهو الضبط فهو أن يقوم الراوي برواية الحديث بالضبط كما سمعه، وبالتالي لا يتم تصحيح رواية من عرف بكثرة تغيير ألفاظ الأخبار أو معانيها. شرط اتصال السند يقصد به أن يكون هناك ترابط علمي بين رواة السند بحيث يتلقى اللاحق عن السابق مباشرة، فلا يكون هناك فجوة زمنية أو مكانية بين 2 من الرواة بحيث يستحيل لقاؤهما معا. يعني مثلا لا تقبل رواية شخص يعيش في الكوفة عن شخص يعيش في المدينة وهو لم يلتقيه ولم يأخذ عنه من الرواية شيئا، خصوصا وأننا نعلم يقينا انعدام وسائل التواصل في ذلك الوقت، أو رواية شخص عن شخص مات قبله بعشرات السنين، فإن لم يثبت اللقاء بينهما يعتبر الخبر غير صحيح. شرط عدم الشذوذ وهو أن لا يكون الخبر مخالفا لما هو أصح منه سواء بزيادة أو نقصان في المعنى أو الألفاظ في السند. المقصود هنا بالمخالفة أن يتعذر الجمع بها مع باقي الروايات. وأخيرا شرط عدم وجود العلة وهو خلو الخبر من علل تقدح في صحته متنا أو سندا، وهذا الأمر يدركه العلماء المختصون بهذه الشروط الخمسة التي أجمع عليها المسلمون منذ البداية. قفلوا باب الوضع والكذب على رسول الله عليه الصلاة والسلام بأحكام، وميزوا صحيح الأخبار من ضعيفها، وعرفوا أحوال الرواة والمرويات، وصنفوا الدواوين التي حفظوا
حفظت دين الأمة من التبديل والتغيير بما لم يسبق إليه أهل ديانة من قبل. هذه الضوابط والشروط التي أشرنا إليها، وبغض النظر عن المسميات والمصطلحات العلمية، هي أمور يراعيها أي عاقل عند تحري أي خبر مهم، فضلا عن أن يكون هذا الخبر متعلقا بدينه ومعتقده. وقد أرشد الله إلى مثل ذلك في قوله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا. فهل راعى الشيعة مثل هذه الضوابط والشروط عندما دونوا الروايات بحيث يتميز عندهم الصحيح من الضعيف في تلك الروايات التي تشكل عقيدة ودين الشيعة؟ هل تحروا فيها الدقة عند أخذها ونقلها؟ خلونا نتعرف على هذا الأمر سويا باستعراض سريع لنموذج من كتب رواياتهم. هذا النموذج هو أهم أصل لديهم، وهو أهم مصدر لمعتقداتهم ودينهم. فإن صلح حاله يمكن النظر في صلاح ما بعده من كتب، وإن فسد حال أعظم كتبهم فسيكون حال ما هو دونه من كتب أفسد وأسوأ. هذا النموذج هو كتاب الكافي للكليني. يعتبر كتاب الكافي للكليني أهم أصل من أصول التلقي الحقيقية عند مراجع الشيعة، وخاصة فيما يتعلق بعقائدهم التي يفارقون بها المسلمين وينقلونها لعوامهم. أما عن القرآن الكريم فقد رأينا في حلقات سابقة أنه لا يسعفهم في هذه العقائد، ورأينا موقفهم منه. وأما سنة النبي عليه الصلاة والسلام فقد رأينا أيضا موقفهم منها في حلقات سابقة. وأما الكافي فقد أخذ أهمية كبرى عند مراجع الشيعة على اختلاف طوائفهم، فهو يعتبر أول كتاب يجمع عقائد الشيعة في مكان واحد من خلال روايات وأخبار منسوبة لأئمتهم بشكل لم يسبق إليه. وأعظم هذه الكتب وأفضل هذه الكتب وأضبط هذه الكتب هو كتاب الكليني المعروف بالكافي. أهم مصدر حديثي عند الشيعة على الإطلاق كتاب الكافي. لماذا؟ لأنه جامع للأصول والفروع. أما الكتب الأخرى، الكتب المعروفة بالكتب الثلاثة الأخرى أو للشيخ الطوسي والصدوق كذا، هذه كلها فروع. الكتاب الأصلي عندنا المعتمد هو ماذا؟ هو كتاب الكافي في الأصول. فأنا أعتقد أن كتاب الكافي يكفي الشيعة، فعلا يكفي. ولذلك علماءنا الآن إذا تعارضت الروايات مثلا بين كتاب الكافي وبين غيره من الكتب يقدمون الكافي بلا ريب. كتاب الكافي كتاب صحيح، كل ما فيه أنا ملزم به، كتاب مقدس. ليس معروفا عن الشيعة النقل بالحفظ كما هو عند السنة، سواء كان نقل القرآن أو نقل المرويات. فكتاب البخاري مثلا عند السنة كان ولا يزال ينقل عن طريق حفظ متنه كاملا وبالأسانيد المتواترة، بداية من تلاميذ البخاري إلى أن نصل لحفاظ الحديث في يومنا هذا. ومع ذلك تجد أن صحيح البخاري انتقل أيضا مكتوبا من خلال المخطوطات، ويوجد الآن الآلاف من مخطوطات البخاري، أقدمها النسخة المأخوذة عن تلميذه الفربري مباشرة. هذا غير ما هو مبثوث منه في كتب علماء السنة. فماذا عن كتاب الكافي؟ لا يوجد أحد ينقل هذا الكتاب حفظا. عمرنا ما سمعنا عن أحد يقول أنه يحفظ الكافي، وبالتالي لا يمكن نقله إلا عن طريق الكتابة. وإذا بحثنا عما هو مكتوب نكتشف أمرا عجيبا، وهو أن أقدم مخطوطة موجودة لكتاب الكافي هي ما تسمى مخطوطة مجلس الشورى، وترجع إلى القرن السابع الهجري، يعني بعد وفاة الكليني ب300 عام تقريبا. والمصيبة أنها مخطوطة ناقصة وليست الكتاب كاملا، فهي ليس بها إلا 5 أبواب فقط من حوالي 35 باب موجودة الآن في الكتاب، وهي مقروءة بواسطة رجل اسمه يحيى بن سعيد. لا يعرف الشيعة عنه شيئا. فمن هو يحيى بن سعيد هذا؟ الله أعلم. أما معظم المخطوطات الموجودة الآن فترجع إلى القرن العاشر الهجري، عصر الدولة الصفوية الشيعية. وما بين القرن السابع والعاشر تواجدت بعض النسخ المخطوطة الناقصة، وكأن الكتاب يتزايد مع مر الزمن. فكيف وصل لنا كتاب الكافي؟ وهل هذا الكتاب الذي بين أيدي الشيعة الآن هو حقا من تأليف الكليني الذي مات في القرن الرابع، أم هو كليني آخر؟ أسئلة كثيرة ترد على ذهن الباحث عن الحقيقة في هذه المسألة.
كتاب ككتاب الكافي له مثل هذه المكانة العظيمة عند الشيعة لابد وأن يكون مؤلفه مشهورا ومعلوما في عصره، صح ولا لا؟ ولا بد أن يكون له مشايخ وتلاميذ معروفون على الأقل في الوسط الشيعي في وقته. فالبخاري مثلا وغيره من أئمة الحديث عند المسلمين نعرف تفاصيل حياتهم وسيرتهم العلمية من شيوخ عصرهم وتلاميذهم الذين تجاوزوا الآلاف، ونعرف مكانتهم في زمنهم بشهادة المعاصرين لهم والتي لا زالت حاضرة بين أيدينا حتى الآن. لكن عند النظر في ترجمة الكليني وسيرة حياته ومسيرته العلمية نتفاجأ بأمور تجعل كل عاقل يتعجب. فمحمد بن يعقوب الكليني الذي هو من مواليد قرية كلين بإيران لا يعلم تاريخ مولده مطلقا، أما تاريخ وفاته فهو مختلف عليه عند الشيعة، وبالتالي لا يمكن معرفة عمره على وجه التأكيد، رغم أن هذا هو الحد الأدنى من المعلومات التي يجب أن تعرف عن أي شخص، فما بالك بشخص ستأخذ منه نقل الدين؟ وهذا الأمر يجعل من الصعب التحقق على وجه اليقين ممن عاصره ومن أدركه، وهل من يروي عنه التقاه أم لم يلتقيه؟ سألتني عن سنة وفاته ولم تسألني عن سنة ولادته. الآن الإخوة والأخوات يتساءلون صحيح لماذا لم تذكر ولادة الشيخ المفيد حتى يعرف مجموع عمره الشريف كم كان سنة. لكن للأسف الشديد أقول للإخوة والأخوات لم نجد في أي مصدر من المصادر تحديدا لسنة ولادة الشيخ الكليني. ما معلوم تاريخ ولادته بالضبط، بعضهم يقول عمره 75 سنة، بعضهم يقول عمره 72 سنة. كذلك لا توجد أي تفاصيل عن حياته العلمية أو ترجمة تفصيلية عنه من قبل معاصرين له عايشوه واختلطوا به، سواء تلاميذ أو شيوخ أو علماء أقران له، وكأنه لم يكن معروفا عند أهل زمانه على الأقل علميا. وأقرب من كتب في سير الرجال لعصره هو الكشي، ومع ذلك لم يذكره في تراجمه وكأنه لم يسمع عنه ولا عن كتابه شيئا. هل تصدقون ذلك؟ ليس هذا فقط، بل إن أول ذكر له جاء في ترجمة له ببعض التفاصيل البسيطة والغير كافية عن شخص بهذه المكانة عند الشيعة، وتلك الترجمة كانت بعد وفاته بأكثر من 120 عاما في كتاب يسمى الرجال لأحد علماء الشيعة وهو النجاشي. فأين علماء الشيعة في عصره عن ذكر؟ هو من كلين، واضح أنه قضى سنيه الأولى في كلين. صحيح. معلومات تفصيلية، ترجمة تفصيلية موسعة لحياة الرجل من معاصريه وقريبي عصره ما عندنا. هل يستقيم هذا مع قول مراجع الشيعة المتأخرين بأنه ثقة الإسلام ومحدث الأنام الذي عاصر 2 من المعصومين ومئات العلماء، وأنه تنقل في البلدان لجمع حديثه؟ أليس في هذا إشكال؟ كما ذكرنا من قبل أن الأخبار والروايات لا تؤخذ عن شخص مجهول أو عن من لا تتوفر عنه المعلومات اللازمة الكافية، وحيث أنه لا يوجد طريقة علمية يقينية للتعرف على كافة جوانب شخصية الكليني وأبعادها العلمية بعيدا عن المبالغات والكلام المرسل بلا دليل، فأقرب طريقة متاحة للتعرف على ملامح هذه الشخصية هو النظر فيما كتب وما قدم في كتابه الأشهر الكافي. فبهذا يمكننا معرفة شيء عن توجهه وعقيدته ومبلغه من العلم، على الأقل في الجانب الذي ألف فيه هذا الكتاب. معرفة المؤلف أعزائي أن المؤلف ما هي رؤاه الفكرية، وما لم نتعرف على الكليني لا نستطيع أن نعرف لماذا ينقل هذه النصوص ولا ينقل هذه النصوص. يقينا الذي كان بيده من النصوص الروائية أكثر بكثير من هذا العدد الذي نقله إلينا أين؟ في الكافي أصولا وفروعا وروضة. لماذا اختار هذه المجموعة دون غيرها من المجموعات؟ لماذا؟ للحديث بقية إن شاء الله. دمتم في أمان الله. التجوري، اشترك بالقناة وفعل زر التنبيهات لتصلك التحديثات أولا بأول.